رخص ساعة ما فيش رخص. هو كده. والله انا كفيل اكلك علقه. والله كفيل اكلك علقه اموتك. انت كسرت المرايه خلي بالك. تعالى اصلح لك المرايه. هتصورني يا حبيبي؟ احنا بنصور اللقطه لوالده بس. طيب ماشي يا حبيبي. انت بوقفك موقفك. خش فيا كده عشان انت كسر مرايه. طب يا باشا وده مش من ابعت حقك. ابعت يا باشا واحنا هنشوف نصلح. المرايه كده يا باشا. خلصت التليفون خلاص يا باشا؟ صورت؟ طب يلا اتفضلوا يا رجاله. والله العظيم عارف انت كبرت. طب يا حبيبي كان زمان يبقى قعدك على قد بس. بس بقى خلاص. طيب ماشي.